السلام عليكم أهل المدينة، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. يا ربي ترحمهم وتوسع عليهم وتدخلهم الجنات كجنات النعيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اش غنقول لكم؟ غادي نعاود لكم دابا شنو حنا مشينا لسيدي حرازم، ركبنا في واحد الطاكسي على اساس غادي نمشيو نرجعوا للبلاصه اللي جينا منها. الطاكسي دانا للسخينات. هاد السخينات هي village صغير بحال هكا، ها هو هذا بالضبط، تبارك الله ما شاء الله. عمري ما لحقت ليه الظروف. الله سبحانه وتعالى الا بغى لك واحد الحاجة راه كتوصلي ليها بلا ما تحسي. الطاكسي ركبنا فيه جابنا للسخينات. المهم السخينات فيها واحد العين حتى هي بحال سيدي حرازم، فيها ماء طبيعي. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى كيجيو الناس ليها. السخينات حتى هي راها معروفة. ها انتم السخينات هي هذه. حنا غادي نبقاو غاديين خطوة بخطوة ان شاء الله ونشوفوا هاد العين حتى هي. شوفوا تبارك الله المناظر والجبال، كل شيء زوين تبارك الله. غادي نهبطوا مازال وعاد غادي نصور لكم بلا داك العين ديال الماء. بقاو معايا. العين ديال السخينات هي اللي كاينه هنا لتحت. والمهم انا غنحبس التصوير حيت كاينه هنا الحدوره اللي نمشي نزلق حتى نلحق، راه كتبان زرقاء ونصورها لكم ان شاء الله. ولكن بيني وبينكم جيو لهاد البليصات زوينين تبارك الله. اللي بغى يحيد من داك هي الحيوط يخضر عويناته واحد شوية ويكتشف شي حاجة جديدة. صوب الله. هانتوما السخينات هي هذه. حنا زدنا واحد شوية باش نشوفوا شنو كاين. المهم الخضوره وزوين والجنانات وكل شيء زوين تبارك الله. هذه الله اعلم الا ما خفت نكذب هي السدرة، ولكن كدير النبق. هي هذه كدير النبق، راه ما فيهاش دابا. المهم غادي نهبطوا مع هاد الهبيطه وعاد نصور لكم لا نمشي نزلق ولا شي حاجة. المهم بقاو معايا. الا زلقت بين رجيلات، الا زلقت ماشي مشكل. شوفوا السبرديله فزقت بدات الشتا، ماشي مشكل. جينا نشوفو ما عرفنا كاع وقت واحد اخر واش يطلقنا ولا ما يطلقناش. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. كل بلاد والجو ديالها وكل بلاد واش غنقول لكم، كل بلاد واش كتفرح بيك ولا ما كتفرحش بيك. كاينه البلاد اللي ما تبغيكش، ما اش غنقول لكم، ما نعرف ناسها ولا اهلها ولا ما عرفتش كيفاش ما تيرحبوش بالانسان. وكاينه البلاد اللي هي كتبغيك تجي تزوريها، ربي كيسر لك، الله سبحانه وتعالى كيسر لك. ها هما دايرين هنا غرف. هي هذه العين راها مشهورة، العين ديال السخينات، كاينه في نواحي سيدي حرازم، حدا سيدي حرازم كيقولوا ليه الدوار. من سيدي حرازم كتقول ليه ديني للدوار. شنو هو الدوار؟ هو السخينات. حنا كنحطوا بشوية حيت الشتا والتراب والغيث. هانتوما هي هذه العين كيشربوا منها الناس، سبحان الله العظيم. ماء طبيعي من عند سيدي ربي، سبحان الله العظيم. سبحان الله دافي شي شوية قريب بحال الماء ديال سيدي حرازم دافي. بسم الله. زوين تبارك الله الماء ديالها. طلبوا سيدي ربي الله ينفعنا به. والمهم هذا هو المنظر اللي كاين هنا. وهذا كاين تبارك الله هاد النخلات. الدور ديال السخينات هو هذا الفوق، وهي جاية بحال هكا هنا في الهبطه. هذه هي عين السخينات تبارك الله ما شاء الله. هذا هو اللي كاين. المهم الشتا كتصب باش ما نفزقوش. غادي نقولوا السلام عليكم وغادي نرجعوا ان شاء الله السميع العليم. المهم كنتمنى هادشي يروق الاعجاب ديالكم، شي حويجه جديدة كنكتشفوها الحمد لله. هانتوما اللي بغى يستريح هنا سبحان الله العظيم، هادشي قادوه الجدع ديال الشجرة هنا حطوه وقادوه باش الناس يجلسوا يرتاحوا. ارتاحوا واحد شوية صوب الله تعالى. شوفوا المنظر شحال زوين، كاينش ما احسن من الطبيعة. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم كنتمنى ما تنساوش يا بصمة كلمة طيبة بحالكم. كنتمنى هذا الفيديو يروق الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خطيبه.